جود مورنينج مرحبا، جمعة جديدة. وعدكم هيدي الجمعة رح يصير فيها اشياء بتاخد العقل. اليوم عنا تشالنج، عنا تحدي كتير كبير. رح نوزع 350 سلة، 350 سلة مش غذائية جاية من برا، الرزات من برا، الحليب من برا، اشياء من برا، لا 350 سلة غذائية بس من لبنان. خضرة لبنانية، مونة لبنانية، عمال لبنانية، من الضيع بلبنان للضيع بلبنان، من كل لبنان لكل لبنان. وكل جمعة رح يكون عنا عدد سلات زيادة، كل جمعة رح يكون عنا ضيعة جديدة، وبهالطريقة بنكون عم نرجع ندعم أهم شيء الاقتصاد الداخلي بلبنان. وبدعيكم كلكم اليوم تبلشوا من هلا تجمعوا مونتكم للشتوية، تبلشوا تدعموا وتشتروا المونة تبع العالم. وبرجع بقلكم إذا أنتم برات لبنان عبالكم تساعدوا لبنان، عبالكم تحسوا كيف عم بتساعدوا بيوت العالم الناس، تفوتوا على بيوت كل شخص ما بدها شيء، تشتروا سله غذائيه ونحن بنوديها لناس محتاجه. 350 سله بفوتوا على 350 عائله، كل عائله فيها تقريبا 5 اشخاص. عم تتخيلوا كم عدد اشخاص؟ خضار، هاي أنطوني، سافا؟ الملوخية هيدي هي مزروعة بلبنان من مزارعين، بيرجع في تعاونية ياخدوهم من البقاع. بس أول شغلة بتعرف قد ايه الشغل بالملوخية صعب. هيدا الملوخية وحدة ورقة منقيين من تعاونية نسائية بالبقاع، بعدين بجففون وبعدين هن أكيد بخلون يصيروا هيك. هيدا بالنسبة للملوخية. هلا بعدين عنا هون أنطوني حمص وعدس. فالحمص والعدس كمان تنرجع نقول إنه هن زراعات محلية. من هون عنا التفاح يلي هيدا هو من فردبيان، من منطقة فردبيان كمان. وفي تعاونية نسائية بتعمل التفاح هون مربى كمان من هيدي المنطقة، ورب الحارية اللي هون موجود. والعلاقة معنا ومع إذا بدك المزارعين والمزارعات هي عم تصير كمان من خلال تعاونية زراعية، هي بتعرف من أهم تعاونيات بلبنان قطايب الريف، يلي هن بيمثلوا 44 تعاونية زراعية وأكيد نسائية مينلي. حبت ماي اللي هي رئيسة التعاونية عرفت بالمبادرة، وهي من يعني لوحدها بعثت لنا بكل كيس زيادة قصص كمان ليكونوا عم بيروحوا عند المطرح ما رح نوزع. لنقول انه مش كل اكياس ذات الشيء، لانه نحن عندنا 200 كيس وعملنا كل 50 مختلفين. تقريبا كم شخص اليوم شغلناه او اشترينا من عنده، كم مزارع شغلناه، وكم ضيعه تقريبا بهي السله بس اللي شايفينها هون على الطاوله؟ هلا هون في تقريبا 45 شخص مشتغل. ليه اكثر من هذيك المره؟ لانه هالمره في المزارعين يلي زرعوا العدس والحمص والملوخيه. 45 شخص مثل ما شايفين على هاي الطاوله، في 45 شخص اشتغل وندعم. في عنا الزعتر اوكي يلي جاي من الجنوب هالمره، وعندنا الكبيس جاي هالمره كمان من الشمال. 200 سله الكيس الموجودين هون. خليني اقول لكم وين رايحين. بونجور، انا اسمي روزي خياط، ساكنه بطرابلس، بس من بيروت الاشرفيه، بس قلبي كله هو لبنان. يعني انا شابه من ميه الشمال، من ميه طرابلس. بدنا ندعم نحن طرابلس منطقه كثير وضعها سيء، ونحن قد ما فينا حاولنا نجرب انه نساعد الكل، مع العلم انه هن ما حدا طلب، بس نحن اهل وبدنا نفكر ببعض. ليش بالعلبه البلاستيك؟ لانه قلنا من هذيك المره انه احنا عم نوصل بالخشب والخشبات يعني بتعرف اوقات غاليين عم نضطر نفضيهم وهيك. هلا قلنا انه بتنزل عندهم بتضل عندهم وهن بركي فيهم يرجعوا يستعملوا البلاستيك. هلا طلبنا كمان هن عم بيتوزعوا كمان نرجع نستعملهم مره ثانيه، اذا بيقدروا لما ياخذوهم يرجعوا يردوا لنا البلاستيك بيكون تمام. بس انا فكرنا براكتيكلي انه هالعائله وصلت للصندوق ينعطاهم، هن يكون عندهم وقت يفضوهم وهيك يعني. فلانه بتعرف يعني انا برجع شدد على هذا الشيء. عم نجرب انا وياك لما نفكر بالسله نفكر بالكوست. يعني حاليا هيدي السله حقها دولار يعني 7000. كمان نحن عم نفضل انه بالسعر اللي عم يندفع عليها ينعطاهم اكثر خضره، ينعطاهم اكثر. فكل ما عم نقدر نرجع نرد السلات كل ما عم نقدر كمان نرجع نساعد اكثر. جريت. ماهر خير الله، درست فيزيكال اديوكيشن اند سبورتس، وكنت عم بشتغل وبعدنا عم بشتغل. اند ذن بلشنا بسله من دياتهم، هي المبادره يلي تنساعد كل العالم يلي هون بالمناطق اللي حدنا. مثل ما بنعرف انه بفتره اللي قطعت شوي كانت شوي صعب علينا كلنا، فكل شخص عنده ارض رجع صار يستعملها وعم يزرع فيها وعم يستخدمها. فبلشنا نساعد كل العالم، نحن نشتري من عندهم مونه وبضاعتهم ونبيعها. عملنا كونسبت اسمه سله من دياتهم. هي سله بيكون في بقلبها كله شغل للناس. هيدا مثلا مربى المشروع سوري،
هيدا مربى المشمش. كل السلات هون عنا، كل الستات عنا هون بالمنطقة كل شيء شغل بيعملوا مربيات، مونة، زعتر، كشك، لبنة معزة، جبنة معزة، حيالله شيء بنشتري منهم. اذا هن ما كانوا قادرين اكيد يبيعوه، اذا قادرين يبيعوه اكيد بيبيعوه، اذا هن ما قادرين يبيعوه نحن بنشتري منهم. عنا سوشيال ميديا اكونت على انستغرام سلة من دياتهم، وحيالله شخص بيوصينا بنوصل لعنده دليفري اول اوفر لبنان. اكسلنت. هول السلات كل سله في بقلبها بنسمي، رح نروح نشوفه على الطاوله. أوكي. هول السلات في 50 سله موصين عليهم. من كله من هون من النموره رح يكون فيها كيلو بندوره، زعتر، كشك، نعناع يابس، خيار، بطاطا، بيض بلدي، دبس الرمان، خل التفاح، رب البندوره، ورق عريش، مربى المشمش، مربى التين، كبيس مشكل، بصل وثوم وبصل وثوم. شو عندكم مشكله مع بصل وثوم؟ هيدي بس هيك بنحط مارك صغير عليك يعني. بصل وثوم، وفي بقدونس هلا واصل كمان بقدونس بلدي هلا عم بجمون. نحن عم نطلب منكم تشتروا هالمونه ونوديها لعيال عايزين، تتبنوا عيال، بدنا تبعتوا لهم مصاري، تبعتوا لهم اكل تيامنوا حالهم، تيكون راسهم فاضي شبعانين يقدروا يفكروا كيف بدهم ينتجوا شيء ثاني. فعلى الاساس نحن اليوم عم نجرب نبعت اكل، عم نحرك اقتصاد من ميل، بس من ميل ثاني مثل ما قلت لكم عم نبعث لهم مونه، هالمونه بيقدروا يجمعوها للشتاء. 50 سله راح يروحوا على الباترون، عند لجمعيه، عند بير. رايحين على البير بولوس مارديني، رايحين على الباترون هلا بيستلمون على الساعه 11. حضرنا 200 سله صاروا اوريدي اون ذا واي، رح يروحوا لطرابلس، جبل محسن وباب التبانه ومناطق المجاوره بطرابلس. عندنا هلا 50 سله عم بيروحوا على الباترون. اليوم مركزين على الشمال، فاذا حدا من الجنوب طبعا يزعل. اليوم مركزين على الشمال. از اوف نيكست ويك رح يكون في زيت العدد نازل الجنوب من المطار ونزول صيدا سور وغيره من المناطق. لكن نحن من بعد ما وزعنا اليوم 200 سله على بكره بعدين 50، هلا وصلنا على 100 سله، تيكون وصلنا على 350 سله غذائيه 100% ميد ان لبنان، كلهم موجودين بلبنان. نحن اليوم عملنا 20 كيلو زعتر يلي هن 100 حصه، عملنا زيت كمان 100 حصه، تفاح جبناهم من بزعون كمان 100 حصه، مي زهر ومي ورد من انفي ومن من الالمون كمان 100 حصه، ملح من انفي كمان 100 حصه، الازاز من معمل الازاز تبع البداوي، بصل وبطاطا من عكار كمان 100 حصه، عندنا كوسه ومن بزعون كمان 100 حصه، مربيات من مشكله من كل شيء كمان 100 حصه، عندنا كبيس من بشره وحصرون والكوره كمان 100 حصه، وعندنا بندوره وخيار 100 حصه من صغرتها. حبينا نجيب من كل المناطق تنكون كلنا ايد وحده وما نفرق بين بعض، نحن اللبنانيه وبس. لكل عائله رح يوصل لهم كلهم بشار حلبي من جبل محسن، رئيس جمعية جناح الرحمة. نحن بنهتم بالشأن الطبي، بالشأن التعليمي وبالشق الإنساني والاجتماعي. فاتحين مجالات للوظائف، موظفين أكثر من 20 معلمة، عم نعطي أونلاين، عم يستفاد من عنا أكثر من 380 تلميذ. الصراحة الوضع مزري جدا، لأنه دايما طرابلس بتعتبر من أفقر المدن على البحر الأبيض المتوسط. طرابلس مدينة منكوبة، أكيد نحن ما فينا ننسى بيروت ومنعزي أهالي الشهداء والضحايا اللي سقطوا، بس كمان طرابلس هي المدينة الثانية بلبنان وبتعتبر مدينة منكوبة. ان شاء الله يكون هالمبادره الصغيره اللي اليوم وزعنا بمعنى دعمنا اقتصاد ب 35 مليون. شيء كتير كبير، شيء كتير مهم اليوم. 350 سله يعني 350 عائله عن جد. يمكن هيك ما عرفت اعبر عنهم كفايه، بس 3 فيديوز قصار 10 دقائق كل واحد. الفرق اللي عملوه هيوج.